السلام عليكم. في هاد لا فيديو نكملو الشرح ديال لابوط ميرفي. حنا باقين في الفصل الاول ولكن قربنا نساليوه باش ندوزو للاسئله اللي ممكن تحطوا من هاد الشابتر. وقبل ما نبداو ما تنساوش ديروا اشتراك وتفعلوا الجرس باش تبداو توصلوا بكل جديد. يلا نبداو. لا soirée était consacrée au pliage des vêtements، يعني في العشيه خاص غير بالطي ديال الحوايج. نهار اثنين في الصباح ديال نهار اثنين كيصبنوا، في العشيه كيطويو الحوايج. Ma mère prenait une chemise toute froissée et sentant le sol، يعني ماما هزات واحد القميجه اللي كاملها مكمشه وزعما اللي باقا شاده ديك السخونيه ديال الشمس. la déployer sur ses genoux، يعني سرحتها على ركابها. la regarder par transparence، وعرضتها زعما للضو باش تشوف زعما تشوفها واش مصبنه مزيان، ياك ما فيها شي طبايع ولا شي حاجه. لا بليي وهزات كطوي فيها. لي مانش à l'intérieur avec application، يعني اليدين زعما لداخل، زعما رداتهم لداخل وبقات كضغط عليها. بريسك افيك غرافيتي، بحال قلتي داك الوزن كامل ديالها على ديك القميجه باش زعما متبقاش مكمشه. parfois شي بعض المرات il faisait une reprise، شي بعض المرات كتعاود طوي فيها حيتاش كطوي فيها وما كتقادش ليها وكتعاود طوي فيها تاني. elle n'aimait guère la couture et moi-même، هي ما عزيزش عليها دير داكشي ديال الخياطه وحتى انا. je préférais la voir tirer sur ses cardes ou tourner son rouille، يعني كنفضل نشوفها كتلاقي التواب ولا زعما جالسه تما كتبقى ولا زعما جالسه تبدا تخيط. لي غوي هي لبرا، البرا واحد لانسترومون بارتيكوليرمون سيتادان، يعني واحد الاداه زعما représenter à mes yeux un symbole de mollesse، يعني اللي قوي البرا واحد الاداه ديال زعما بالنسبه لي انا هو واحد زعما الرمز ديال الاحتراف. il était de tradition dans notre famille que le métier féminin noble par excellence consiste à travailler la laine، يعني في التقاليد ديال عائلتنا المهن زعما ديال العيالات اللي الاكثر نجاحا واللي تعجبهم واللي كتعجبهم هي كيخدموا داكشي ديال الصوف. ماني ليغوي كيفالي بريسك ان غونيومو، زعما هادشي ديال الصوف وهادشي ديال الخياطه اللي كيديروا بحال شي عباده، حيتاش تيصليو ومن بعد تيهزو يديروا هادشي ديال الخياطه والصوف. نو زيتيون فاسي باراسيد، يعني حنا راه فاسيين غير زعما بالصدفه، زعما حنا فاسيين ماشي الاصل ديالنا من فاس وانما جينا سكننا هنا، دونك حنا راه فاسيين غير بالصدفه. mais nous restions fidèles à nos origines montagnardes de seigneurs paysans، وغنبقاو زعما وفيين للاصول ديالنا الفلاحين. ma mère ne manquait jamais d'évoquer ses origines lors des querelles avec les voisines، يعني ماما ما كتفلتش زعما هاد الفرصه وكتبدا تبين زعما الاصول ديالها في المضاربه زعما مع الجيران. Elle osa même se tenir devant Rahma que nous étions d'authentiques descendants du prophète، يعني فايت تجرأت وقالت قدام رحمة بأن احنا من الأولياء الصالحين، زعما من السلالة ديال الرسول صلى الله عليه وسلم. رحمة ولالا زبيدة زعما كيتعايروا كيتناقروا. قالت ليها لالا زبيدة il existe dit-il des papiers pour le prouver، قلت لها راه كاينين اوراق زعما كيثبتوا بان حنا زعما من السلاله ديال الرسول صلى الله عليه وسلم. des papiers gardés précieusement par l'imam de la mosquée de notre petite ville، يعني قلت لي زعما هاد الوراق راه كاينين زعما مخزونين عند الامام ديال الجامع ديال زعما المدينه منين جينا. كيتي وانتيا شكون تكوني، زعما حنا راه من السلاله ديال الرسول صلى الله عليه وسلم وانتيا شكون. توا فام دان فابريكون دو شاري، انتيا غير مرت داك الصانع ديال شاري، هو داك المحرات.
سون اكستراكسيون بدون اصل. قلت ليها لاله زبيده الله يرحمها، قلت ليها انت ما عندكش الاصل. pour oser mettre ton ligne pleine de peau près du mien fraîchement lavé. انت ما عندكش الاصل باش تجي تحطي النشر ديالك اللي عامر بالقمل حدا ديالي زعما اللي مغسول ونقي. je sais ce que tu es. انا عرفت شكون انتي. une mendiante d'entre les mendiantes. نتيا غير واحد الطلابه وسط الطلابات هادو. une domestique d'entre les domestiques. نتيا غير واحد الخدامه وسط من هاد زعما الخدامات هادو. une vanue bien. نتيا غير وحده كتمشى زعما محفيانه زعما ما عندها ما تلبس. كروتي مسخه. épuyeuse. نتيا زعما مقمله مسخه. une lécheuse de plat qui ne mange jamais à sa faim. نتيا غير وحده زعما الحاسه ديال الطباصل زعما ما عمرك كليتي حتى شبعتي. et ton mari وراجلك. parle-moi de cet être difforme à la barbe rongée de mite. هضري لي على هاد المعوق difforme à la barbe rongée de mite اللي زعما اللحيه ديالو عامره بالبرغوث. كي سون لي كوري يبغيكم انا اللي زعما فيه الريحه ديال الكوري وكينق بحال الحمار. كو ديتو. اشنو باغا تقولي كاع؟ اون بارلي ا طون ماري. انا كنهضر على مع راجلك. et ce que moi je crains ton mari. كمي تسحاب لك انا كنخاف من راجلك. qu'il vienne ويجي كاع. je lui montrerai de quoi peut être capable une femme de noble origine. ويجي كاع انا نوري علاش قاده زعما المراه المسؤوله واللي من اصول نبيله. quand à toi arrête tes paiements et ramasse tes ardes. وانتي سكتينا وسكتي هاد الغوات، حبسي هاد الغوات وسكتينا وجمع ليا شراوطك. toutes les voisins témoigneront en ma faveur. يعني قاع الجيران غيشهدوا لصالحي. tu m'as provoqué. نتيا اللي استفزتيني. je ne suis pas une petite fille pour me laisser insulter par une femme de ton espèce. انا ماشي بنت صغيره باش نخلي مرا بحالك من النوع ديالك من الاصول ديالك باش تبدا تعايرني. de notre fenêtre du deuxième étage. من الشرجم ديالنا اللي كاين في الدوزيام ايطاج في الايطاج الثاني. بال دونغواس اي دو بور. يعني شاهي بالقلق وبالخوف زعما ولا وجهي صفر بالقلق وبالخوف. جو سويفي لا سين. زعما متبع داك المشهد ديك المخاصمه اللي بين لاله زبيده ورحمه. alors que ma mémoire d'enfant enregistré les phrases violentes. يعني الذاكره ديالي ديال الطفل زعما كتخزن كتانغيجستري دوك الجمل العنيفه. لو سوار تو ابروتي دو سومي. يعني في العشيه وليت زعما بحال سكران بالنعاس. جونتوندي مون بير مونتي ليسكالي. سمعت الاب ديالي طلع في الدروج. il entra selon son habitude. يعني دخل كيف العاده. se dirigea vers son matelas posé à même le sol. يعني تلاح على داك السداري اللي كاين في الارض. ma mère prépara le souper, posa la table ronde, le plat de ragoût et le pain. يعني ماما بدات كتوجد زعما في الطبله، حطات لينا الطبله وحتى زعما باش نتعشاو، وحطات واحد الطبسيل فيه معاه الخبز، ومهم الطبسيل فيه شي حاجه باش يغمسوا الخبز. اون سونتي كيل بودي. وهي باينه عليها زعما كئيبه ومغوبشه. mon père se mit à manger sans poser de questions. الاب ديالي بدات ياكل زعما بلا ما يطرح حتى شي سؤال. واخا لاله زبيده شافها زعما مغوبشه وسميتو ما قال ليها والو، ما سولهاش علاش. ما مير بودي توجور. زعما ماما مغوبشه كيف ديما. puis elle éleva brusquement la voix et dit. وهي ترفع صوتها وهي تقول. cela ne te fait rien à toi. زعما واش هادشي ما تيهمكش نتا. كون train d'embout. يعني يبداو يمرمدونا في الغيس. كون nous insulte. يبداو يعايرونا ويسبونا. كون insulte nos nobles origines. يعني يبداو يعايروا لنا في الاصول ديالنا النبيله. nos ancêtres qui faisaient trembler les tribus. يعني يبداو يعايروا لينا ويسبوا لينا في الجذور ديالنا، زعما جدودنا اللي كانت زعما الارض كتهز ليهم. كانوا القبائل تيخافوا من الاصول ديال سيدي عبد السلام ولاله زبيده.
Cela ne te fait rien que les gens de basse extraction tentent de survivre par des paroles inconvenantes. يعني واش هادشي ما تيهمكش زعما دوك الناس اللي ما عندهمش اصل، اللي ما عندهمش اصول، اللي بداو يسبونا ويعايرونا زعما هضره اللي ما خاصهاش تقال. Notre famille qui compte parmi ces morts 10 hommes courageux, 10 chefs, 10 saints et 10 savants. زعما العائلة ديالنا أغلب زعما الموتى ديالهم كانوا فيهم رجال شجعان، 10 chefs، 10 saints زعما الأولياء، 10 savants العلماء. Toujours silencieux, mon père continue à manger. يعني وسيدي عبد السلام بقى ساكت، المهم كمل الماكلة ديالو وبقى ساكت. Ma mère recommença وماما عاودت بدات. Oui tout cela ne te fait rien زعما هادشي كامل زعما ما كيهمكش. Que ta femme subisse tous les affronts زعما مرتك تصبر لكاع هاد الإهانات هادو. Ton appétit non n'est pas affecté زعما الشهية ديالك ما تأثراتش. Et tu manges comme à l'ordinaire وبديتي زعما كتاكل كيف زعما ديما بحال ما وقع والو. Moi j'ai tellement de peine sur le cœur que je ne mangerai plus jamais de ma vie. زعما انا هادشي اللي هز في قلبي، وزعما هادشي زعما قلبي عامر، وهادشي اللي هز فيه زعما اللي ما يخلينيش ناكل حياتي كامله. Ma mère se cachant le visage dans ses deux mains زعما غطات وجهها بجوج يدين. poussa un long sanglot et se mit à pleurer يعني وتنهدات وبدات كتبكي. أشود لاغم زعما والدموع سخان زعما دموعها حارين. Et gémissait, se lamentait, se donnait de grandes claques sur les cuisses. زعما بدات كتغوت وتبكي وتنوح وزعما وتضرب فخادها، المهم كتبكي وتغوت. chanter sur un air monotone يعني بحال بدات كتغني واحد الغناء اللي هو كئيب. Et combien triste tous les malheurs qu'elle l'avait frappé يعني بدات كتعاود على كاع داك الحزن، زعما داك الحزن اللي حسات بيه واللي قاسها. صافي وصلنا للنهايه ديال الفيديو، نتمنى يكون تكونوا استفدتوا شويه ويكون الشرح ديالي عجبكم وتكونوا استفدتوا. وقبل ما نساليو ما تنساوش ديروا اشتراك وتفعلوا الجرس باش تبداو توصلوا بكل جديد. يلا بسلام عليكم، الله يوفق.